مكان قال لي غامرته قبل من زمان تقريبا، يكون سنة عاد أو أكثر من سنة. المهم قال لي غامرته من زمان، أحيانا تحصل أشياء أحيانا ما تحصل في أشياء. المهم وعدتكم مغامرة ونفذ، بس لأني مرتبط بشيء ما مداني وقت إني أنام. كان لي موقع شوي بعيد بس ما مداني الوقت إني أنام، فعشان كذا قررت إني أغامر مكان قريب بس في مكان ثاني من بعد المغامرة بصورة لايف. المكان هذا مفروض إنه يكون سياحي، مفروض يعني على الشيء الطبيعي اللي فيه، على الشيء اللي هو يحتويه، مفروض يكون سياحي، مفروض الناس تعرف عنه، بس أغلب الناس ما تعرف عنه. في صوت كان هني كأن حد يفتح باب ولا شيء. يلا المهم ما علينا، بسم الله. وصلت الموقع. أتذكر هالموقع حصلت مرة واحدة خيزرانة عتم، وللحين عندي محتفظ فيها. توكلنا على الله، إن الله يحب المتوكلين. يا أخي في هالغرفة كنت فاتح لايف، حتى نزلت اللايف موجود بالانستغرام. في هالغرفة يا أخي حصلت مثل عمل وليش، بس سبب لي مثل كحة. شوف هذا هو، شوف أنا بس تعرفوا إيش العيب؟ إنه لو كان فعلا عمل أخاف إني أخذه وبعدين ما بقدر أكمل المغامرة، لأنه لازم ألغي المغامرة وأطلع من المكان. فأخلي هذا موقع الحين هني، بكمل المغامرة وبعدين برجع له. كنت تعرفوا إيش؟ إنه لو حاولت أخذ كأن أحد كان يطرق الباب. هم هناك فوق في شيء، بس كيف بوصل؟ تشوفون؟ واضح هذا إيش. يعني ما في شيء فوق الباب يطيح بظهري. الغبار اللي طلع من
لما شليت هذاك الحبل اللي كأنه عمل، حسيت سوالي مثل الكحة. هاي كانت سحلية هذه. كيف حالش؟ تبي تبلغي حد عني؟ المكان هذا على فكرة ترى قديم، بس مرمى من شوفاني من طين. شوف هناك الجدار هم طين، بس صار في نوع من الترميم، لكن الهم رجع انهيار مرة ثانية. طبعا ما وصيكم شو السالفة، كل مكان مكتوب جن بجن. الغرفة وايد حارة. يا أخي ما أعرف ليش، بس أحس حد معي بالموقع. والله أحس حد معي في الموقع. صدق. كيف قديمة الغرفة، أبوابها كيف صغير. فكرة، أسمع صوت سيارة، فإذا عارفين موقعي لا تزعجوني، خلوني أخلص مغامر بعدين نتفاهم. حلوين. هناك كنت، بس بسبة الشجار وهالسوالف اختصرت، يعني ما حبيت اني اختصر الطريق. هذا ويش. هذا كان دم ولا انا غلطان؟ بعده ما قديم. لا مو دم، دامنا عليه النمل هذا، فهذا حاجة سكرية، وقد يكون دم. شوفوا، قد يكون دم، لكن ليش هني دم في موقع مهجور؟ بسم الله. السلام عليكم.
كم تتوقع عمر هذا الكتاب؟ مولود برزنجي. النظم يا أخي، انتابني شعور غريب صراحة يوم شفت هالكتاب. شي يحرسه يطيح فوقي ما أشوفه. بسم الله يا خلقتي. شوفوا كيف عام 1956. مفيدة برسالة. بدايع الزهور في واقع الدهور. ما أدري ليش أحس إني ما بغسل له خطيتهم. عشان تعرفوا أن المغامرة معانا. شوفوا كيف محتر، لكن الكتاب هذا باخذه. أحس معلومات أو الشيء اللي فيه ما هو عادي. كون أن هالموقع آخر موقع في المكان، خلينا نضرب لفة أول كامل، ومن ثم ناخذ الكتاب ونروح للعمل ونطلع من البلاد. بسم الله. شوف الأبواب اللي قبل كيف ما شاء الله، عاد أحلى فيها نقوشات. فجأة بدأ جسمي قشعر. طيب بعدني ما خذيت شيء. أخي الرسومات الغبية بالبيت هذا، شوفوا كيف الرسومات تحسونها متقاربة. أدري يمكن ذي شخصية كرتونية. السلام عليكم. هذه آخر غرفة وأكثر غرفة مزخرفة.
هذه مغامرتنا اليوم. بس بعد ما انتهت طبعا بروح اخذ الكتاب وباخذ اللي من كل العمل وبروح باتجاه السيارة. تخيلوا الحين حصل حد قاس يطالعني والله رجعه. شباب الله يخليكم لا حد يقص يتصل ولا حد يقص يقول لي انه يريد الكتاب هذا انا تعب عليه وهذا نصيبي. بس قبل ما اخذ العمل لازم اتحصن اكثر من اول جديد، وان شاء الله يكون خير. يا اخي الكشاف ضعف. لاحظون في شيء مربوط داخله. الكشاف يبغى يتسكر. شو السالفة؟ يلا حياكم الله. إلى حد ينتظرني الحين الكشاف بس يتسكر. والله شوف الكشاف كيف، شوفوا استي ضعيف. طبعا طلعت من الموقع وما فيني الا العافية، فتحت فكيت هذاك اللي حصلت اللي مثل العمل، طلع ما اعرف صراحة ايش داخله. حصلت اللي مربوط داخله مثل الاسمنتي يعني، فما اعرف اذا في شيء داخل الاسمنت، ما اعرف صراحة. المهم بدخل بعد شوي، بدخل الحين انستغرام لايف وبراويكم بس مظلوم. الكشاف اللي كان استخدمه اللي صار ما سيارة تنقل بروحها كفو. انزين هالكشاف اللي كنت استخدمه شوية هذه بعد، انزين غيرته عشان الناس ما تقدر تتفلسف. انستغرام بقرب حاجة تجربة بالكيسة هذه، إذا صار اللي في بالي ف بتشوفون كل شيء لايف.